ديك المعاونه اللي غيعطيونا وداك الراميد وداك القلاوي وداك الشيء، ويطلقوا لينا على الزبوبه، راه كندخلوا اكثر من داك الراميد، غيطلقوا لينا على الزبوبه، يشدوا كلشي داك الشيء عندهم، يطلقوا لنا الزبوبه. حق الله يا اختي، انا بعدا ما نقدرش نصبر، نقدر نصبر الكورونا لكل شيء الا الخريطه. ويلي شكون يبقى يخرطني في هذا الشهر هذا حتى الصباح باش نخرطو 200. لا يا اختي ما نقدرش، غندبر انا شي زلطه غير في الدرب، نهبط يضرب ليا حويه ونطلع للدار. واش اخويا من نهار ولات هاد الكوليرا وانا غتكون نورا وانا ولا نورا ولا سمعه، وانا خويا تنصبح بالي في سروالي. او مرة نحلم نصيب واحد، مرة نصيب وحده، مرة ما عرفتش الشيء اللي كيجي حويني انا في المنام، ما عرفتش شنو هو. لا لا غنصبروا هاد السيمانة، هاد السيمانة دي غنصبروها، لما هداهمش الله وتلقوا الماء المجرى غادي نكحلوها، غنعاودو نطحو واحد البلاصة ديال السكة، يكمل البوليس ديالي السبنه ملاصقين، تا لا شادك يقول لي اخويا هادشي اللي عطا الله، حيدوا الماكلة وطلقوا النكاح، كون حبسوا علينا الخضرة والماكله وطلقوا الحوا. الحوار بحال البوطه، دابا البوطه لا سالات وما لقيتيش علاش طيب، واخا يكون عندك كلشي وما عندكش البوطه ما عندك والو، يسدوا علينا كلشي الماكلة والشراب ويعطيونا النكاح. دابا كون كنعرف يا اختي شهر وغيتحيد الماء غنصبرو، دابا كتخافي يا صاحبتي شهر يزيدو يحشيو لك شي شهر واحد اخر يا اختي. الزبر حنا مبقيناش كنشوفو، عرفتي شنو هو، انا خصوصا الزب ما نشوفوش الشهر، هادشي هذا اكثر من كورونا بالنسبة لي. حق الله الله يصبرني وصافي. لا والله ما دايرة لا صبع لا والو، ولكن انا شلا على منكر. هكا حسبي الله ونعم الوكيل. ايوا خو بزاف على صبر، اولا بقينا هكا شعبان ورمضان، والله تنحوي هاد المراة اللي معايا في الدار بالله تنشد موالها ونكفت عليها، مع دابا بحال تو قصايم، قصايم من الفوق وقصايم من التحت، والله العظيم وما تلقت الايام وما تقادت يا المراة تنمحنها، نعم شقلب ما في السطح.